بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم پڑھیں گے دعائے اسم اعظم قوی الاثر۔ جو شخص بھی اس دعا کو روزانہ صبح و شام صرف 3 مرتبہ پڑھ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو یہ تمام فائدے عطا فرماتا ہے۔ اس کے فائدے آپ غور سے سنیں، انشاءاللہ آپ کا دل خوش ہو جائے گا اور ایمان تازہ ہو جائے گا اور دل کرے گا کہ اس دعا کو بار بار پڑھیں اور سنیں۔ پہلا فائدہ، جو شخص بھی اس دعا کو پڑھے اور سنے، اللہ تعالیٰ اس کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ دوسرا فائدہ، اللہ تعالیٰ اس دعا کے پڑھنے والے شخص کو زمینی اور آسمانی آفات و بلیات سے نجات عطا فرماتا ہے۔ تیسرا فائدہ، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کے ہر قسم کے رنج و غم سے دور رکھتا ہے۔ چوتھا فائدہ، اللہ تعالیٰ اس دعا کے صدقے ہر قسم کی بندش کو ختم فرما دیتا ہے اور دشمنوں پر غلبہ عطا فرماتا ہے۔ پانچواں فائدہ، نظر بد اور حسد کے اثرات سے اللہ تعالیٰ پناہ عطا فرماتا ہے۔ چھٹا فائدہ، اللہ تعالیٰ یہ دعا پڑھنے والے شخص پر نظر رحمت فرماتا ہے اور اس کے لیے اپنی رحمت کے تمام دروازے کھول دیتا ہے۔ ساتواں فائدہ، یہ دعا پڑھنے والا شخص اللہ تعالیٰ اس کی ہر روز 70 حاجتوں کو پورا فرماتا ہے اور 70 قسم کی آفات و بلیات سے اور مصیبتوں سے اس کو نجات عطا فرماتا ہے۔ آٹھواں فائدہ، جو شخص بھی یہ دعا پڑھتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا خاتمہ ایمان پر فرمائے گا۔ نوواں فائدہ، قبر میں اللہ تعالیٰ یہ دعا پڑھنے والے شخص کو راحت عطا فرمائے گا اور عالم برزخ کی منازل اس پر آسان فرمائے گا اور قیامت کے دن کی تنگی اور سختی سے اس کو نجات عطا فرمائے گا اور قیامت کے دن اللہ کی رحمت اس کو ڈھانپ لے گی اور میزان عدل میں اس کا نامہ اعمال کا پلڑا بھاری ہو جائے گا۔ 10واں فائدہ، جو شخص اس دعا کو پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمت اور بزرگی اور کرامت کے فائدوں سے کبھی بھی محروم نہیں رکھے گا۔ 11واں اور آخری فائدہ، جو شخص اس دعا کو روزانہ پڑھتا رہے یا سنتا رہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے مخصوص بندوں کی صف میں شامل کر دیتا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ بزرگوں نے لکھا ہے کہ یہ دعا رزق کی تنگی ختم کرنے کے لیے اور رزق میں اضافہ کے لیے بے انتہا مفید اور مجرب ترین وظیفہ ہے۔ اگر کوئی شخص رزق کی تنگی میں مبتلا ہو تو روزانہ اس دعا کو صبح شام پڑھے، انشاءاللہ اس سے رزق کی تنگی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ اور فراوانی نعمت عطا فرمائے گا۔ ویڈیو کو لائک فرما دیں اور اس دعا کو پوری توجہ کے ساتھ پڑھیں۔ انشاءاللہ ہم اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھیں گے۔ آپ نے بھی ہمارے ساتھ مل کر یہ دعا 3 مرتبہ پڑھنی ہے اور سننی ہے، انشاءاللہ بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لا الہ الا هو الاسماء الحسنى، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اللہ لا الہ الا هو الواحد الاحد، اللہ لا الہ الا هو الظاہر الباطن، اللہ لا الہ الا هو الاحد الصمد، اللہ لا الہ الا هو العلی الحکیم، اللہ لا الہ الا هو المتکبر الکبیر، اللہ لا الہ الا هو الجلیل الکبیر، اللہ لا الہ الا هو العلی العظیم،
الله لا إله إلا هو العلي الكبير. الله لا إله إلا هو الدائم القديم. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو ذو الجلال والإكرام. الله لا إله إلا هو كل يوم هو في شأن. الله لا إله إلا هو أحسن الخالقين. الله لا إله إلا هو أحكم الحاكمين. الله لا إله إلا هو السريع الرضا. الله لا إله إلا هو الحمد المتين. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو السميع العليم. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم. الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم. الله لا إله إلا هو الفتاح العليم. الله لا إله إلا هو العزيز العليم. الله لا إله إلا هو القادر القاهر. الله لا إله إلا هو الرافع العليم. الله لا إله إلا هو بكل خلق جديد. الله لا إله إلا هو إله العالمين. الله لا إله إلا هو المالك القدوس. الله لا إله إلا هو الباعث الوارث. الله لا إله إلا هو يحيي ويميت. الله لا إله إلا هو يهدي السبيل. الله لا إله إلا هو المعبود العالمين. الله لا إله إلا هو أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، بحق إياك نعبد وإياك نستعين، وباسم ربك العظيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالصالحين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الواحد الأحد.
الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد. الله لا إله إلا هو العلي الحكيم. الله لا إله إلا هو المتكبر الكبير. الله لا إله إلا هو الجليل الكبير. الله لا إله إلا هو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو العلي الكبير. الله لا إله إلا هو الدائم القديم. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الملك الحق. هو الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو ذو الجلال والإكرام. الله لا إله إلا هو كل يوم هو في شأن. الله لا إله إلا هو أحسن الخالقين. الله لا إله إلا هو أحكم الحاكمين. الله لا إله إلا هو السريع الرضا. الله لا إله إلا هو الحمد المتين. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو السميع العليم. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم. الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم. الله لا إله إلا هو الفتاح العليم. الله لا إله إلا هو العزيز العليم. الله لا إله إلا هو القادر القاهر. الله لا إله إلا هو الرافع العليم. الله لا إله إلا هو بكل خلق جديد. الله لا إله إلا هو إله العالمين. الله لا إله إلا هو المالك القدوس. الله لا إله إلا هو الباعث الوارث. الله لا إله إلا هو يحيي ويميت. الله لا إله إلا هو يهدي السبيل. الله لا إله إلا هو المعبود العالمين. الله لا إله إلا هو أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، بحق إياك نعبد وإياك نستعين، وباسم ربك العظيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالصالحين. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالصالحين.
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الواحد الأحد. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد. الله لا إله إلا هو العلي الحكيم. الله لا إله إلا هو المتكبر الكبير. الله لا إله إلا هو الجليل الكبير. الله لا إله إلا هو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو العلي الكبير. الله لا إله إلا هو الدائم القديم. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الملك الحق المبين. الله لا إله إلا هو ذو الجلال والإكرام. الله لا إله إلا هو كل يوم هو في شأن. الله لا إله إلا هو أحسن الخالقين. الله لا إله إلا هو أحكم الحاكمين. الله لا إله إلا هو السريع الرضا. الله لا إله إلا هو الحمد المتين. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو السميع العليم. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم. الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم. الله لا إله إلا هو الفتاح العليم. الله لا إله إلا هو العزيز العليم. الله لا إله إلا هو القادر القاهر. الله لا إله إلا هو الرافع العليم. الله لا إله إلا هو بكل خلق جديد. الله لا إله إلا هو إله العالمين. الله لا إله إلا هو المالك القدوس. الله لا إله إلا هو الباعث الوارث. الله لا إله إلا هو يحيي ويميت. الله لا إله إلا هو يهدي السبيل. الله لا إله إلا هو المعبود العالمين. الله لا إله إلا هو أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب العالمين يا مالك يوم الدين، بحق إياك نعبد وإياك نستعين، وباسم ربك العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالصالحين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم.